احنا عندنا المجتمع تاعنا هو يزيد يكمل عليك. Par exemple، والله العظيم، par exemple في وليمة ولا مازال اكم مطولين، من بعد شتي مسكينه ما عندهاش. العقوبة عليك، مسكينه ما عندهاش دراري، وراجلك ما حش يعاود عليك الزواج. خا كي نشوفوا ما عندهمش دراري يقسموا لي القلب. واش راني نهضر؟ هذا الكلام اللي يحس به ومجربه يقول لي صح واش راكي تهضري. انا شخصيا صارت لي خطره كنت نمشي برا، شفت bébé ما شاء الله، حبيت نبوسو. كي جيت نبوسو يماه قالت لي ما تبوسيهش. صدقيني مرضت، رحت للدار نبكي، نحكي لراجلي، قلت له ما خلاتنيش نبوسو. شغل وليت مهبوله، نقدر نقول مهبوله. الا نمشي ونلقى الحوايج تاع les bébés نبدا نخزر، ولا لقيت وحده حامل نبدا نخزر، ماشي زعما نخزر تاع الحسد، تاع نتمنى.